السلام عليكم يا محترمين، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف ألف خير. الفيديو ده عن الحسد. في حد كده كل شوية يعلق لي يقول لي فين موضوع الحسد. هو تقريبا يعني يئس ان انا مش هعمله، بس ان انا الحمد لله يعني عملته، وان شاء الله الفيديو ده ينزل. ايه هو الحسد؟ الحسد هو تمني زوال نعمة الغير. بمعنى ان انا مثلا واحدة صاحبتي معاها حاجة انا بتمنى انها تزول منها، مش عايزاها تكون معاها، وفي نفس الوقت عايزة زيها معايا انا. ده حسد. وبرده الحسد انه مش بس ان انا عايزاها تكون معايا، ممكن ما اكونش عايزاها معايا بس مش عايزاها معاها، ده برده حسد. بس تعالوا بقى نخرج من الحسد ده شويه كتير كده ونبعد عنه شويه. في ناس بتفكر ان كل حاجه في حياتها بتحصل لها نتيجه حسد. لا، هو ده مش صح. لو انا سبت خطيبي، لو انا مذاكرتي بذاكر كتير جدا وما بجيبش مجموع كويس، لو انا حد بيقول لي ما شاء الله ده انت كويسه جدا، ده في ناس بتقول ما شاء الله ولما الحاجه دي يعني بتزول من وشها مثلا تلاقي ده هي قالت لي انك انت مش عارفه وشك كويس مثلا، او انت مثلا متفوقه، مع انها قالت لك ما شاء الله اللهم بارك والكلام ده، فانت حاسه برضو ان هي السبب. لا خالص، على فكره في حاجه اسمها الذنوب. انا ممكن اكون كويس جدا وعادي، بس انا عندي ذنوب كتير، فنتيجة الذنوب بتاعتي ممكن حاجات بتضيع مني في الدنيا انا بحبها، فده مش يكون اصلا نتيجته حسد تماما. مش عشان الحسد فحصل لي ان انا ما تفوقتش، مش عشان الحسد ان انا بقى وشي مش عارف ماله. اي حاجه بتحصل للبني ادم مش نتيجته حسد بس، نتيجته برضو الذنوب. المشكله بقى الاكبر ان في ناس ما بتبقاش قايله اصلا الحاجه. يعني مثلا واحد هيعمل مشروع، فهو مش قايل لاي حد خالص انه هيعمل المشروع ده، والمشروع يفشل يقولك ده انا اتحسدت. طب انت اصلا مش قايل لحد عشان يحسدك، هيحسدك على ايه؟ انت مش قايل. فهي دي بقى الفكره اللي بتعصب البني ادم. يعني انت اصلا مش قايل لحد انك هتعمل المشروع ده، وبعد كده الموضوع اللي انت هتعمله ده فشل. طب مين اللي حسدك؟ مفيش حد. فده بيبقى نتيجه اي حاجه بتقف قصادنا او بتكون معانا وبتسيبنا، ده بيكون نتيجته برضو مش حسد بس، ممكن يكون حسد بس مش دايما، ممكن نتيجته ذنوب. انا شايفة ان لو فعلا نتيجة كل حاجة بتحصل لنا او بتضيع مننا في الدنيا نتيجتها ذنوب، يكون احسن بكتير ان ربنا سبحانه وتعالى يكون شايلك الذنوب دي يعني للآخرة، انه يحاسبك عليها في الآخرة. فلو هيتحاسبك عليها في الدنيا ومش هيحاسبك عليها في الآخرة يبقى الحمد لله، فما تزعلش من اي حاجة، ولو كان خيرا لبقى. السلام عليكم.